واليومين 17 شهرا كداني ناس كدام بعد بهاري وزيد در آفاق بادر عقبش آفت خزاني ناس حاجة السعي أن راب استماع بيان كي بوفاي دوري فلك نهاني ناس كي بود پرست بصورت چنام شدي مشغولو إذا قالت خبر لذة معاني ناس وكن مخرج بي أدبان كار تخمكيش أن رام وميد خدمة إقبال آن جهاني ناس ولی بخواجه یا اتوارک و ستایش مشکو وكن کی بوی خز مشتری نهانی ناس عمل بیار و عالم بر کشک مرد اندرا رہی سلیم ترس کوئی بھی مکار ناس زمین بتیغ بلاغت گرفته سعدی صفا صدار کی زفیر جا آسمانی ناس عربی متویم خواه حكم المنية في البريد تجاري ما هذه الدنيا بدار قراري ولقد على قدر وأنت تريدها صفا من الأقضاء والأقدار بينا يوم يرى الإنسان فيها مخبرا حتى يرى خبر من الأخبار العيش نوما والمنية يقظة والمرء بينهما خيار ساري ومكلف الأيام زد تباعها متطلب في الماجز تناري إذا تريد المستحيل فإنما تمني الرجاء على شفير نهاري فخذوا مآربكم عجالا إنما أعماركم سفر من الأسفار فتراكزوا خيال الشباب وحاذروا أن تسترد فإنهن عواري ليس الزمان ولو حرصت مسالما خلق الزمان عداوة الأحرار ولد المعزى بعضه فإذا مضى بعض الفتى فالكل في الآثار أبكي ثم أقول معتذرا وفقته حين تركت الأمدار جاورت أعدائي وجاور ربه سلطان بين جواره وجواري أشكو بعادكني وأنت بموزن لولا الرضا سمعت فيه سراري والشرق مثل الغرب أقرب شقة من برود تلك الخمسة الأشبار وتري من الدنيا شباب وروعه فإذا انقضى فقد أصاري نزداد حرصا كلما نزداد غنى فالفقر كل الفقر في الإكسار ما زاد فوق زاد خلف زائع في حادث أو وارث أو غارب إني لأرحم حاسدي لحر ما زمنت صدور مؤمن الأوغار أزروا نعيم لا يبيح عيونهم في جنة وقلوبهم في النار أزنبلي قد رمت كتف فسائلي فكأنما برقعت وجه نهاري وسترت بتوازع فتطلعت أعناق وتعلو أستاري والناس مشتبهون في إيرادهم أو تتفاوت الأحوال في الإصدار. ما شاء الله ما شاء الله.